للطبيعة سحر لا يفهمه إلا من عشق تفاصيلها بألوان تتنفس فصول السنة. ألوان زهور ونباتات تشكل فسيفساء يحاول البائعون بطريق المنار الكبير توفيرها للباحثين عن نباتات للزينة. عندي دوكا 20 سنة وأنا نخدم فيها، نخدموها في الشتاء في les jachères، داك الساعة في الربيع نخرجوها نبداو نبيعو، وتكزدونا يعني بفرح وسرور، تكزدونا السواح. للطبيعة مفاتن يعرف أصحاب هذه المهنة كيفية إظهارها بتوفير أحسن أنواع نباتات الزينة. Par exemple كاين قرنفل، كاين pétunia، كاين des rosiers، les bougainvilliers، les plantes grimpantes، كاين les plantes parfumées، ال jasmin، مسك الليل، كاين plusieurs modèles. كيما كاين ال croton، كاين l'aucuba، كاين les cactus هادو ثاني خلاف، او les pétunia هادو سوم تاع شوية طلع. احنا la plupart نخدموا la gitane هذه، les résis هادو نخدموهم باش نبيعو، la plupart اللي نخدموهم هادو هما مطلوبين. اقتناء نباتات طبيعية للزينة أمر سهل، لكن الحفاظ عليها هو الأهم بالنسبة للباعة الذين يحرصون على إعطاء توجيهات تمكن المشتري من الاعتناء بها. أنا كي يجيو يشريو عليا يمكن نقول لهم حل كاس دمه في السمانة، ها 15 jours هما يروحوا يسكيوها بالليتر chaque jour، bien sûr تموت له la plante داخل الدار كتشرب humide، mais كيما هنا لبرا يقدر يسكيها 3 fois par semaine، نهار بنهار. النباتات اللي يعيشوا برا كيما في ال jardin soit في البالكون ما يتسكاوش en pleine journée، يتسكاو عندك الصباح soit مع المغرب. مهنة تجاوز عمرها العقدين، فترى البائع يحن لرؤية ورداته كل صباح كشوق الزهر لضوء الشمس، علاقة تجاوزت الحدود لترسم تعلق الإنسان بالطبيعة. أنا النوع اللي نحبو ال croton، l'aucuba، l'araucaria، pétunia، قرنفل، هاو اللي نبغيو حنا. الفل le meilleur c'est الفل. ايه la plante اللي نحبها انا كان نحبهم كامل، نحبهم كامل. نباتات وأزهار المنار الكبير نقشت اسمها كواحدة من أيقونات هذه الحرفة، وأصبحت قبلة محبي نباتات الزينة من خارج ولاية جيجل. مدينة جيجل يعني معروفة بناسها وبالكرم تاعها، نجيو ندورو فيها، نجيو نحيو على قلوبنا كيما نقولوا ندورو. وانا ما نكذبش عليك، انا كي نجي لمدينة جيجل لهنا نجي spécialement على الطريق هذه، على جال الحشيش، على جال حاكم عليا، فهمتيني. ونجيو توال عمنا عبد السلام نشريو عليه toujours هكذا. انا من ولاية سكيكدا، جيت نزور ولاية جيجل، شفنا les pots de fleurs وها جينا نديو. بيع نباتات الزينة حكاية تتبادلها كل سهرة في إناء مع بائعها كل صباح، حكاية مصحوبة برائحة عطرة بين وردة أو نبتة تختلف ألوانها ورائحتها، لكن العنوان واحد: عشق المهنة يعادل إضافة الجمال أينما حلت وارتحلت هذه الورود.